يا كابتن، صار لها شقد تتعاقد ويا اللاعبين؟ مو من شهر السادس؟ اكو صفقات انعلنت من شهر السادس واللاعبين يلعبون بالدوري، صح لو لا؟ صح، حتى زين، هسه منو اللي بقى يروح يلعب بالزوراء؟ لا، شوف، اقول لك قضيه، الزوراء يعني اسمه وتاريخه. اسم، انا جاك، بس اكو لاعبين لا، وقعوا عامل يعني مو وكذا. اكيده، مو اكيد ابو اسحاق حبيبي. عامل صدقني كثير من اللاعبين رغم الموجود ده يصير بين الهيئتين الادارية المنحله والمؤقته، لكن باقي لاعبين موجودين على عهدهم، باقيين بالزوراء، اللاعبين مؤثرين، يعني انطوا كلمة وباقيين بهذا الشيء. فاحب اطمن جمهور نادي الزوراء، كل اللاعبين اللي انتم راغبين ببقائهم ولاعبين مؤثرين بالفريق هم موجودين، لكن منع يعني المعلومة اللي اعرفها باقين ان شاء الله. قلت لك يمر ما ينقصنا كابتن، بضعة اللاعب ايام، حضرتك بضعة حضرتك ايام ان لاعب. شاء الله. حضرتك لاعب بضعة سابق. ايام اكو كثير من الامور مستجدات ان شاء الله. اللاعب يبحث وأنا عن بيئة اطمن جمهور آمنة. الزوراء واقول لهم الزوراء بخير ان شاء الله ويتعافى ويتعافى للاحسن باذن الله. داود، اللاعب.